يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحانك إني كنت من الظالمين يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحانك إني كنت من الظالمين